السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة تصحيح الامتحان الوطني للدورة الاستدراكية لسنة 2020. إذا غادي نقومو بالتصحيح ديال التمرين الثالث المتعلق بالدالة. إذا عندنا مهما يكون إكس ينتمي إلى آغ، عندنا الدالة إكس المعرفة على هذا الشكل هذا، الإكسبونونسيال إكس ناقص 2 إكس زائد 2 ناقص 3 الإكسبونونسيال ناقص إكس. مطلوب منا أننا نحسب المشتقة أولا نبينو أنه مهما يكون إكس ينتمي إلى آغ يو بريم لي إكس كتساوي هذا التعبير هذا، الإكسبونونسيال إكس ناقص 1 لكل أس 2 زائد 2 على الإكسبونونسيال إكس، لنبين أن هذا التعبير. إذا مهما يكون إكس ينتمي إلى آغ، عندنا إي إكس كتساوي الإكسبونونسيال إكس ناقص 2 إكس زائد 2 ناقص 3 الإكسبونونسيال ناقص إكس. إذا إي بريم لي إكس تساوي الإكسبونونسيال إكس المشتقة ديالو هي نفسه، المشتقة ديال ناقص 2 إكس هي ناقص 2، المشتقة ديال الثابتة هي 0، وناقص 3 في الإكسبونونسيال ناقص إكس المشتقة ديال الإكسبونونسيال ناقص إكس هي زائد الإكسبونونسيال ناقص إكس، لأنه ناقص إكس كنهبطوها لهنا كنديرو لها المشتقة ديالها عادية. إذا هنا غادي نعملو بالإكسبونونسيال، هنا عفوا عندي 2. إذا هنا غادي نعملو بالإكسبونونسيال ناقص إكس عامل إكسبونونسيال 2 إكس، لأنه 2 إكس زائد ناقص إكس هي إكسبونونسيال إكس، زائد أو ناقص 2 في الإكسبونونسيال إكس، إكس ناقص إكس بتعطينا هي 0، وبالتالي غتبقى لنا هنا 2 ثم زائد 3. جيد. إذا هنا هاد الإكسبونونسيال ناقص إكس ممكن نهبطوها للمقام إكسبونونسيال إكس، وهنا يبقى لنا الإكسبونونسيال 2 إكس ناقص 2 الإكسبونونسيال إكس زائد 3 اللي هي الإكسبونونسيال 2 إكس ناقص 2 الإكسبونونسيال إكس زائد 1 زائد 2. دونك فرقنا هادشي باش تكون عندنا التعبير ديال متطابقة هامة. إذا عندي الإكسبونونسيال 2 إكس ناقص 2 الإكسبونونسيال إكس زائد 1 ما هو إلا التعبير ديال متطابقة هامة اللي هي الإكسبونونسيال إكس ناقص 1 لكل أس 2 زائد 2 يكون على إكسبونونسيال إكس، وبالتالي هذا هو التعبير ديال المشتقة ديال الدالة لما يكون إكس ينتمي إلى آغ. باء طلبوا منا أننا نحطو جدول التغيرات ديال الدالة. إذا عندنا مهما يكون إكس ينتمي إلى آغ، عندنا إي بريم لي إكس لقيناها هي الإكسبونونسيال إكس ناقص 1 لكل أس 2 زائد 2 على الإكسبونونسيال إكس. إذا شنو كنلاحظو؟ كنلاحظو أنه مهما يكون إكس ينتمي إلى آغ، هذا التعبير هذا اللي في البسط دائما موجب، لأنه عندي موجب زائد موجب هو موجب. كذلك الإكسبونونسيال إكس دائما موجبة. إذا مهما يكون إكس ينتمي إلى آغ، عندنا إي بريم لي إكس مالها موجبة قطعا، وبالتالي ممكن نحط هنا جدول التغييرات التالي بكل سهولة. كنحط هنا مجموعة التحليل الجالي، وكنحط هنا إي لي إكس، وهنا إي بريم لي إكس، هنا إي لي إكس. إذا هنا مهما يكون إكس ينتمي إلى هذا المجال هذا دائما الدالة عندي موجبة، وبالتالي غادي تكون تزايدية على هذا المجال هذا. مزيان. من بعد باء هذا فوالا. دونك عندنا استنتج إشارة، عندنا ضع جدول التغيرات. جيم استنتج إشارة الدالة إي على آغ. لاحظ أن عطاونا واحد الملاحظة أن إي زيرو كتساوي زيرو. إذا لنستنتج إشارة إي لي إكس، علما عطاونا أن إي زيرو كتساوي زيرو. إذا مثلا هنايا تقدروا تزيدوها، مثلا عندنا هنا إلا كان إكس كيساوي زيرو إي زيرو كتساوي زيرو، هادي عطاونا في المعطيات. إذا شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا أن الدالة كتم طالعة حتى توصل لزيرو، عاوتاني تتكمل أنها تطلع.
إذا من قبل من زيرو كتكون سالبة، ومن بعد زيرو كتكون موجبة. إذا مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال من زيرو حتى بلس لانفيني، غادي تكون عندنا إلي إكس أكبر من أو تساوي زيرو. ومهما يكون إكس ينتمي إلى المجال من لانفيني زيرو مسدود إلي إكس مالها غادي تكون أصغر من أو تساوي صفر. هادشي حسب جدول التغيرات، حسب جدول التغيرات. مزيان، تري بيان. نكملو السؤال الثاني. عطاونا الدالة في لإكس مهما يكون إكس ينتمي إلى إغ، كتكتب على شكل الإكسبونونسيال جوج إكس ناقص جوج إكس إكسبونونسيال إكس زائد جوج إكسبونونسيال إكس ناقص تلاتة. طلبوا منا أننا نتحققوا مهما يكون إكس ينتمي، لنتحقق أن في لإكس كيساوي الإكسبونونسيال إكس في إلي إكس مهما يكون إكس ينتمي إلى إغ. إذا شنو غنديرو هنايا؟ غادي ناخدو الإكسبونونسيال إكس ونضربوها في إلي إكس ونشوفو واش غتعطينا في لإكس. إذا الإكسبونونسيال إكس مضروبة في إلي إكس كتساوي إكسبونونسيال إكس مضروبة في التعبير ديال إلي إكس اللي هو الإكسبونونسيال إكس ناقص جوج إكس زائد جوج ناقص تلاتة الإكسبونونسيال ناقص إكس. إذا غادي نضربو كلشي في هاد الإكسبونونسيال إكس وتعطينا الإكسبونونسيال إكس في الإكسبونونسيال إكس هي الإكسبونونسيال جوج إكس ناقص جوج إكس الإكسبونونسيال إكس زائد جوج الإكسبونونسيال إكس ناقص تلاتة إكسبونونسيال إكس إكسبونونسيال ناقص إكس هي تلاتة. وبالتالي كيبان لكم هذا التعبير هذا هو هذا. إذا هادشي هو في لي إكس. إذا الإكسبونونسيال إكس في لي إكس هو في لي إكس. جيد. من بعد شنو نطلبو منا؟ استنتاج الإشارة باء لنستنتج إشارة في لي إكس على إغ. إذا شنو كنلاحظو؟ عندنا لدينا في لي إكس كيساوي الإكسبونونسيال إكس في إي إكس. إذا شنو عندنا؟ مهما يكون إكس ينتمي إلى إغ هاد الإكسبونونسيال إكس ديما موجب. إذا ممكن نقولو إذا إشارة في لي إكس هي إشارة إلي إكس، لأن هذا موجب، هذا دائما موجب. إذا لكن هذا موجب غادي يولي هذا موجب، كان هذا سالب غادي يولي هذا حتى هو سالب. إذا حنا كنعرفو أنه هذا إلا كان من زيرو بلس لانفيني كيكون موجب. إذا نقدرو نقولو أنه مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال زيرو بلس لانفيني عندنا في لي إكس حتى هي بتكون أكبر من أو تساوي الصفر. ومهما يكون إكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية زيرو في لي إكس بتكون أصغر من أو تساوي الصفر. مزيان. دابا ندوزو للمرحلة أو السؤال الثالث. عطاونا، نبداوها في ورقة جديدة باش حيت فيها شوية الحساب. ثالثا عطاونا دبل في دو إكس كتساوي واحد على جوج إكسبونونسيال إثنان إكس زائد ربعة ناقص جوج إكس في الإكسبونونسيال إكس ناقص تلاتة إكس. إذا طلبوا منا أن نبينو أن هذه دالة أصلية ديال في. إذا باش تكون دالة أصلية ديال في يكفي أن ندير لها الاشتقاق ونلقاو في. إذا دبل في بخيم تساوي واحد على جوج إكسبونونسيال إثنان إكس بخيم زائد ربعة ناقص جوج إكس بخيم في الإكسبونونسيال إكس زائد ربعة ناقص جوج إكس في الإكسبونونسيال إكس بخيم ناقص تلاتة إكس بخيم. إذا درنا الاشتقاق ديال هادي غتعطينا جوج على جوج إكسبونونسيال إثنان إكس زائد الاشتقاق ديال هادشي بيبقى لينا الاشتقاق ديال ربعة هو زيرو، الاشتقاق ديال ناقص جوج إكس هي ناقص جوج في الإكسبونونسيال إكس زائد ربعة ناقص جوج إكس
في اكسبونونسيال اكس، لان الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال هو نفسه، والاشتقاق ديال 3 اكس هو بقى هنا ناقص 3. اذا نحاولوا نختزلوا هنا، بقى لنا الاكسبونونسيال ديال 2 اكس، وهنا ناقص 2 الاكسبونونسيال اكس، وهنا زائد نشرو هادي 4 اكسبونونسيال اكس ناقص 2 اكس اكسبونونسيال اكس ناقص 3. اذا نحسبوا هادشي. اذا هنا 4 اكسبونونسيال اكس نخليو هادي بلاصتها، 4 اكسبونونسيال اكس ناقص 2 اكسبونونسيال اكس هي زائد 2 اكسبونونسيال اكس ناقص 2 اكس اكسبونونسيال اكس ناقص 3. وبالتالي هذا هو التعبير ديال في لي اكس. اذا كتلاحظوا ان الاشتقاق ديال دبل في لي بريم لي اكس، دبل في لي اكس الاشتقاق ديالها تعطينا في. اذا مهما يكون اكس ينتمي الى ار، دبل في لي اكس دالة اصلية للدالة في لي اكس. من بعد طلبوا منا نحسبوا، دونك هذا الف باء لنحسب التكامل ديال في لي اكس من 0 ل 2. اذا يساوي ماذا؟ التكامل ديال هادي ما هو الا من 0 ل 2، هذا هو الاشتقاق ديال دبل في. اذا ديريكتومون غادي نديرو من 0 ل 2 هنا دبل في دو اكس، ونحطو التعبير ديال دبل في دو اكس اللي هو 1 على 2 لإكسبونونسيال 2 اكس زائد 4 ناقص 2 اكس لإكسبونونسيال اكس ناقص 3 اكس من 0 حتى ل 2. إذا لا عوضنا هنا غتعطينا 1 على 2 لإكسبونونسيال ديال 4، هنا 0 حيت 4 ناقص 2 هي 4 هي 0 ناقص 6 ناقص. إذا هذا بالنسبة ل 2. بالنسبة ل 0 شحال غتعطينا؟ 1 على 2 لإكسبونونسيال ديال 0 هو 1 على 2، وهنا 0 تعطينا هي زائد 4، وهنا 0 في 3 هي 0. إذا مزيان. إذا هنا شحال غتعطينا؟ 1 على 2 إكسبونونسيال أس 4 ناقص 6، وهنا ناقص 1 على 2 ناقص 4. إذا هنا شحال إلا حسبنا هنايا هي إكسبونونسيال أس 4 على 2، وهنا ناقص 1 على 2 ناقص 4 ناقص 1 هي ناقص 10. إذا شحال غتعطينا الإكسبونونسيال أس 4 ناقص 1 على 2 ناقص 10. إذا في الأخير غتعطينا الإكسبونونسيال أس 4 إلا وحدنا المقامات هي ناقص 21 على 2. مفهوم؟ واضح هادشي. نمشيو دابا السؤال جيم والأخير بالنسبة للتمرين الثالث. قالوا لنا لنبين أن 9 على 2 قيمة دنيا مطلقة ل دبل في على الدالة دبل في على ار. حنا شنو كنعرفو؟ أول حاجة المعلومة الأولى اللي عندنا أن المشتقة ديال دبل في دو إكس كتساوي في دبل في دو إكس كتساوي في دو إكس. علاش؟ لأن دبل في دالة أصلية ل في لي إكس، وفي لي إكس عندنا معلومة على الإشارة ديالها. إذا نقدروا نجيو نحطو جدول التغييرات ديال دبل في اللي هي معرفة كذلك من موال لانفيني حتى بلس لانفيني. هنا الاشتقاق ديالها كنحطو هنا بلا بنا ندير جدول التغييرات، كندير هنا الاشتقاق وهنا الدالة. هذا الاشتقاق هذا راه ما هو الا في دو اكس، وهاد في دو اكس كنعرف الاشاره ديالها ياك. اذا كتنعدم في زيرو، وقلنا هنا موجبه وقلنا هنا سالبه. اذا كيفاش غادي تكون هاد دبل في دو اكس؟ غتكون هنا تناقصيه وغتكون هنا تزايديه. دابا بلا نمشيو نحسبوا الصوره ديال زيرو بالداله دبل في دو اكس. اذا دبل في دو اكس دو زيرو الا جينا حسبناها غتعطينا 1 على 2 ليكسبونونسيال ديال زيرو
زائد 4 ناقص 0 في الاكسبونونسيال 0 ناقص 3 في 0. إذا لا حسبتو هادشي شحال بيتلقاو؟ بيتلقاو 1 على 2 زائد 4 اللي هي لا وحدت المقامات بيتلقاو هي 9 على 2. إذا هنا غادي نجي نكتب 9 على 2. شنو كتلاحظوا أن الدالة تقبل 9 على 2 كقيمة دنيا. إذا الدالة تقبل 9 على 2 كقيمة دنيا مالها مطلقة على المجال موال لانفيني بلس لانفيني اللي هو المجال ار. مزيان. وهكا كنكونوا سالينا التمرين الثالث. إلا عندكم شي تساؤل خليوه في الكومونتير. الله يجزيكم بخير. صافي، يلا تبارك الله عليكم.